الله. بسم الله، بسم الله. شي طريق بعيدة. وسري كانوا الصخرة ولا والو؟ كنهوز ما وصلناش للصخرة اللي مورا الدورة. يا وليدي وصلوا لك. بسم الله. داخل داخل داخل. بسم الله. كل ماشي مع الاجواء بلاد. الحمد لله، احنا كنتقاتلوا. هذا الحركة ولا والو في الكروسة؟ كتطلع نهار برشا. كتطلع نهار خاص. الحمد لله. الله يسر الامور. غنعديو وربي ما كيخيبناش. شي واحد صافي، بارك الله. بسم الله. انا وليدي. بسم الله، بسم الله. الحمد لله. الحمد لله. الله يخلف. صافي، ما جبتيش لنا شي طريق بعيدة. الله يخلف، الله يخلف. الله يسر الامور، الله الله يخلف. الكروسه سيدي وزنات. راجع من جابك الله مصباح، انا نتسنى بالحرارة. بسم الله. وليدي، يلا خذ مع ولاد الناس بحالكم. الله الله دايم الله. الحمد لله عمي، الحمد لله. كيفاش غادا الامور عمي الحاج؟ وهذا الغلا العين مع هذا الرصاص. الله سبحانه وتعالى، كلشي على الله، امل ديالنا في الله سبحانه. عاد عمي. انا يا ولدي. بركة. الله الله. الله يجزاك. اسمح لي عمي الحاج، الله يرحم والديك. الله الله. شحال نوصل هنا الدار؟ لا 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 عمي الحاج، صافي، بركة بركة. الله يرحم الوالدين. بسم الله عمي الحاج. بسم الله. بسم الله عمي الحاج. الله يجازيك بخير. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. الله يسلمك، الله يعاونك عمي الحاج. امين. الله يعاونك. السلام عليكم. خير خير. يا وليدي، بسم الله. الله يا كريم. بسم الله. الله. الله، الحمد لله. لا لا لا. الحمد لله، شي بخير الساعة. ومن بعد. قالوا والله ما فهمت، ما قدرت شي استطاع. غالب الله، غالب الله. ولد انا واقع ما سمعتش العلم. وليدي النهار كامل. ها انت وليدي، بركة. نخدموا مع الجواد بحالكم وليدي. المستطاع ديالي ما قدرتش. الحمد لله، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. طلع الحاج معايا، طلع معايا. الله يعاك وخليني نمشي. يلا اطلع معايا. ديما وليدي على ولادي. اطلع معايا. بسم الله. وليدي راه انت عارف الغلا اللي كاينه دابا، وغادي ما استطعتش يعني. هاد البركة هاد الصباح ما الجهد ديالي ما يعني ما كافيش هذا الغلاء. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى هو اللي يكلف بنا. الله سبحانه وتعالى يقول لا يكلف الله نفسا الا وسعها. حنا كنخدموا مع الجواد بحالكم، والحمد لله. الله سبحانه وتعالى يشوف من حال الدرويش. الحمد لله ما يلي، الحمد لله. الله الله يا الله، الله الله الله. حاج. شنو هذا؟ هذه البركة 10 ديال. وليدي انا جمعت معايا وقلت لك شنو كاين. احنا الحمد لله كنخدموا بدراعنا وهذا كيما الحمد لله ماشيين. حتى حنا هذا الوقت فينا. الله. وعلى هذه البركة تفرح وليداتك والعيد هذا وفرح برا البركة. بسم الله. الله يرحم الوالدين ديالك، الله يرحم. الله يا ودي الحاج، الله يا ودي الحاج، ما كاين حتى. الله يرحم الوالدين وليدي. وهذه القضية. الله يجازيك بخير. قضية للعيد هذه تقضى بها وليداتك. الله يرحم الوالدين ديالي، الله يجازيك. لا حاج، الله ما كاين حتى مشكل، الوالدين. ما كاين حتى مشكل. الله يجازيك بالخير. الله يرحم الوالدين ديالك يا وليدي، الله يخلفهم لك بالملايين، الله يخلفهم لك بالملايين، الله يرحم الوالدين ديالك، الله يجازيك بخير، الله يرحم الوالدين. السلام عليكم اخوان، كنتمنى على انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وكنعتذر اخوان على طول الغياب. المهم اخوان، هذا الفيديو كما كتشوفوا، اول حاجة كنشكركم على حسن المتابعة ديالكم، وكنتمنى على ان الفيديو يكون الاعجاب ديالكم. هذه الاخوان رسالة للناس، كما شفتوا الاخوان معنا راه كاين ناس كتدمر يعني بنفسها وما كترضاش وما كتقدرش تهضر. فرساله يعني كنقولوا جات معطله، ولكن كنتمنى على ان بزاف ديال الناس يشوفوها وتبارطاجها، يعني ما تبقاش عندك، بارطاجوها باش الناس اللي قادر يدعم شي حاجة يعمل الاخوان. وكما كتشوفوا الحمد لله يعني كاين هذا الغلاء وكاين يعني بزاف كما كتشوفوا، يعني اللي ما قدرش انه يعيد الاخوان، راه الله سبحانه وتعالى قال لا يكلف الله نفسا الا وسعها، والرسول صلى الله عليه وسلم راه ضحى عليك، راه ضحى، قال ضحى جوج واحد، يعني قال اللهم ان هذا عني وعن اسرتي وعن اهلي، وهذا عني وعن من لم يضحي من امتي. يعني ما نتسلفوش الاخوان ونتكلفوا ونتعصبوا وندابزوا ونخبطوا راسنا او نسلفوا ونوضوا نعيدوا. الا ما قدرتش تعيد راه عادي جدا. وكذلك هذه مناشده درنا احنا كذلك الناس اللي عندها منياش يشوفوا يعني الضعفاء المساكين، الناس اللي ما في حالهم شيء. كنتمنى على ان الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، وهذه رسالة درناها كنتمنى على انها توصل، عطيتها من القلب، كنتمنى على انها توصل لقلبك. والسلام عليكم.